قال لي هي كانت أيام الخطوبة هو والدتي، وكانت أمي الله يحفظها متضايقة وقتها من شيء، ما أدري عاد هو كلمها هي كلمته، المهم حس بصوتها إن فيها شيء، فصار يحاول يسألها يعرف منها إنه وش فيك، وهي وقتها يعني تعرفين أيام الخطوبة يمكنها كانت خجلانة، يمكن ما كانت تبي تضايقه، ما علمته وش فيها بالضبط، فكانت قصة حقيقية فكتبها على هذاك الموقف، يعني ما هي من وحي الخيال. كلمت والصوت مبحوح الحروف، صمتها ونه وفي الونه حكي، ودها تشكي وتشرح للظروف، والحياة عيا